ما تزيدش طيح لهم بيماهم. اك وليد بلادنا ونقادرك ونحترمك، ماذا بيا ما نسمعكش كاع طيح من الاخر، من الاخر. واللي قال لك طيح وكذا مني، يقول له هو يطيح. انا اللي نعرفه مقود ويحب بلادو يطيح هو اللي كي يقول لك انت طيح خليه يطيح. طيحش خاش علاش يتلاقى بك برا واحد يدير عليك الواحد. انت كبير رفيق، ما تقدرش تغلب كاع الناس، يدير ربي صح ولا ماشي صح؟ ايه باينه. إيه خلاص يدير عليك الواعره، بعد يقول لك واحد يستاهل، واحد يقول لك الشح جابها لروحو، صح ولا ماشي صح؟ كاين لا صرا إيه دوكا. خلاص مالا ما طيحش يا خويا، انا راني معاك كي تكون في حقك. انا مدار يطلع مع المغاربه، كاين عباد يسبوا الدوله ولا يسبوا الجزائر ولا كذا، ما طلعش معاه كاع. كاين عباد يقول لك الياس المالكي les hommes زعامه جزيريين قوادين يا ربك، ومن بعد كي تقول انت ما طلعش معاه parce que يبدا يزيكي في البلاد وكذا منا، يقول لك لا لا خفتو القرمه ماشي خفتو. طيحش خو، ما تزيدش طيح لهم بيماهم. اك وليد بلادنا ونقادرك ونحترمك، ماذا بيا ما نسمعكش كاع طيح من الاخر، من الاخر. واللي قال لك طيح وكذا مني، يقول له هو يطيح. انا اللي نعرفه مقود ويحب بلادو يطيح هو اللي كي يقول لك انت طيح خليه يطيح. طيحش خاش علاش يتلاقى بك برا واحد يدير عليك الواحد. انت كبير رفيق، ما تقدرش تغلب كاع الناس، يدير ربي صح ولا ماشي صح؟ ايه باينه. إيه خلاص يدير عليك الواعره، بعد يقول لك واحد يستاهل، واحد يقول لك الشح جابها لروحو، صح ولا ماشي صح؟ كاين لا صرا إيه دوكا. خلاص مالا ما طيحش يا خويا، انا راني معاك كي تكون في حقك. انا مدار يطلع مع المغاربه، كاين عباد يسبوا الدوله ولا يسبوا الجزائر ولا كذا، ما طلعش معاه كاع. كاين عباد يقول لك الياس المالكي les hommes زعامه جزيريين قوادين يا ربك، ومن بعد كي تقول انت ما طلعش معاه parce que يبدا يزيكي في البلاد وكذا منا، يقول لك لا لا خفتو القرمه ماشي خفتو. طيحش خو.